والآن مع قصيدة على الوزن الهلالي للشاعر مطر بن حاصن التعدي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الأولى هي الله باسمك بدايتي، يلي تقوم العباد قيام، يلي خلقت الخلق واحصيت عدها ولا لغيرك في الوجود دوام. هذه بداية كلنا نبتدي بها، يجي بعدها يا السامعين كلام شاعر صادقا في مشاعره ما يلحقه فيما يقول ملام. من كثر فرحتنا بعودة مليكنا قبل جميع وكافل الأيتام، عم الفرح كل البلاد وغنت وزان القصيد ورفت الأعلام. يا مرحبا يا ستر دارك وعزها، عسى في حياتك تمهل الأيام. حنا بخير وعز وانتم لنا ذرى، وانتم كرام ومن بيوت كرام. نجد الباعة لكم يا ملوكنا، يا من خدمتم قبلة الإسلام. يا ذخر من سل الرهايف وحدها، سيوفا تشيل من العظام عظام. عبد العزيز اللي عدل في رعيته، عسى له بجنات النعيم مقام. حكم بالكتاب وسنة الحق منهجه، حكم بالكتاب وسنة الحق منهجه. حلال بين والحرام حرام، والدار حصنها وثبت حدودها، وبالحق عنها زاح كل ظلام. وساروا على ما سار بعده عياله، بالعدل والدين الحنيف نظام. وسود داخلها الاسد في عرينها، ويا مثلت من راس فيه عرام. وافعالهم في الخير ما حد يعدها، لو كان عنها تكتب الاقلام. وهذا وطننا امانة في رقابنا، شرقه وغربه والجنوب وشام. مما دونه بيض الله وجهه، ومن عاش لابس للزوم حزام. في ظل دولتنا عسى